الشوق يبقى في اغترابي، فطير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا وراء أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميل. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. يبقى في اغتراب. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.